إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله في القول والعمل والسر والعلن، فهي وصية الله للأولين والآخرين. قال الله عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أيها المؤمنون، من أفضل العبادات وأجل الطاعات طلب العلم وتعليمه. قال ابن المبارك رحمه الله: لا أعلم بعد النبوة أفضل من بث العلم، وما أمر الله ورسوله بطلب الزيادة في شيء إلا في العلم. قال تعالى: وقل رب زدني علما. وكفى بهذا شرفا للعلم أن أمر نبيه أن يسأله المزيد منه. وأشرف العلوم على الإطلاق العلم بالله، فإن شرف العلم بشرف المعلوم، ولا شك أن أجل معلوم وأعظمه هو الله عز وجل. فاعلم أنه لا إله إلا الله. وإذا أراد الله بعبد خيرا أرشده إلى علم الكتاب والسنة. قال صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. قال الصنعاني رحمه الله: الحديث دليل على عظمة شأن التفقه في الدين، وأنه لا يعطاه إلا من أراد الله به خيرا عظيما. وفي الحديث دليل ظاهر على شرف الفقه في الدين والمتفقهين فيه على سائر العلوم والعلماء، والمراد به معرفة الكتاب والسنة. ومن أسباب الأمن في الأوطان نشر العلم النافع، فالعلم حجاب الفتنة وأساس الحكمة. قال ابن القيم رحمه الله: وإذا ظهر العلم في بلد قل الشر في أهلها، وإذا خفي العلم هناك ظهر الشر والفساد. ومع بداية العام الدراسي يستعد المعلمون للتعليم والتدريس، ويتهيأ الطلاب للتعلم والتأسيس. قال صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يبتغي به علما سلك الله به طريقا إلى الجنة. وإن الملائكة لتضع أجنحتها رضا لطالب علم، وإن العالم ليستغفر له من في السماوات ومن في الأرض حتى الحيتان في الماء. ومهنة التعليم هي وظيفة الأنبياء والمرسلين، فهي مهنة شريفة وأمانة عظيمة، تقتضي أن يكون المعلم قدوة حسنة بقوله وفعله، متقنا في علمه وعمله، معتزا بدينه وهويته، رفيقا بطلابه ورعيته. ومحمد صلى الله عليه وسلم هو قدوة المعلمين وإمام المتقين. قال معاوية بن الحكم السلمي رضي الله عنه: ما رأيت معلما قبله ولا بعده أحسن تعليما منه صلى الله عليه وسلم، فوالله ما كهرني ولا ضربني ولا شتمني. ومن أنفع الأساليب التربوية توجيه الناشئة إلى القدوات الصالحة. يقول علي بن الحسين رحمه الله: كنا نعلم مغازي النبي صلى الله عليه وسلم كما نعلم السورة من القرآن. وقال مالك بن أنس رحمه الله: كان السلف يعلمون أولادهم حب أبي بكر وعمر رضي الله عنهما كما يعلمون السورة من القرآن. وهنيئا للمعلم المخلص إذا دل طلابه على الخير وحذرهم من الشر. قال صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. وفي الحديث الآخر: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرضين حتى النملة في جحرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس الخير. والمعلم القدوة يكون مؤثرا بأفعاله قبل أقواله. قال عمر بن عتبة لمؤدب ولده: ليكن أول إصلاحك لولدي إصلاحك نفسك، فإن عيونهم معقودة بعينك،
فالحسن عندهم ما صنعت والقبيح عندهم ما تركت. وجاء في سيرة الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله كان يجتمع في مجلسه 5000 نحو 500 يكتبون والباقي يتعلمون منه حسن الأدب والصمت. يقول ابن الجوزي رحمه الله: لقيت عبد الوهاب الأنماطي فكان على قانون السلف لا تسمع في مجلسك غيبة، وكنت إذا قرأت عليه أحاديث الرقائق بكى واتصل بكاؤه، فكان وأنا صغير السن حينئذ يعمل بكاؤه في قلبي ويبني قواعد. والتعليم مسؤولية مشتركة بين المدرسة والبيت والمعلمين وأولياء الأمور، فكل من له رعية فعليه مسؤولية. قال صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. وإن الله سائل كل راع أما استرعاه أحفظ أم ضيع. يقول ابن القيم رحمه الله: من أهمل تعليم ولده ما ينفعه وتركه صدى فقد أساء إليه غاية الإساءة. وأكثر الأولاد إنما جاء فساده من قبل الآباء وإهمالهم لهم وترك تعاليمهم فرائض الدين وسننه، فأذاعوهم صغارا ولم ينفعوا آباءهم كبارا. وقوة الوطن لا تقتصر على القوة العسكرية فقط، بل بالقوة العلمية أيضا. قال سبحانه: وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. يقول السعدي رحمه الله في معنى القوة: أي ما تقدرون عليه من القوة العقلية والبدنية. ومن شرف العلم النافع أنه الميراث الذي يبقى والزاد الذي لا يفنى. قال صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاثة: إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. قال بعضهم: هذه الثلاث لا تجتمع إلا للعالم الباذل لعلمه، فبذله صدقة ينتفع بها، والمتلقي لها ابن للعالم في تعلمه عليه. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، العلم النافع ثمرة التقوى. قال جل وعلا: فاتقوا الله ويعلمكم الله. قال الإمام الشوكاني رحمه الله: وفيه الوعد لمن اتقاه أن يعلمه. ومن تعظيم العلم تعظيم أهله وحملته والباذلين من أجله. من لا يشكر الناس لا يشكر الله. قال علي رضي الله عنه: لا يعرف فضل أهل العلم إلا أهل الفضل. والعلم وسيلة لإصلاح العمل، والعمل الصالح ثمرة العلم النافع. وإن من أهم الأعمال التي يستقبل بها الطالب يومه الدراسي صلاة الفجر في وقتها، فمن أيقظ أولاده للمدرسة ولم يوقظهم للصلاة فقد حرمهم رزقا عظيما. قال جل وعلا: وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. يقول ابن الكثير رحمه الله: يعني إذا قمت الصلاة أتاك الرزق من حيث لا تحتسب. وآدم العلوم هي التي تنفع صاحبها في الدنيا والآخرة، وتؤمن مستقبله في دار القرار، وتحميه من خطر النار. قال جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قال المفسرون: أدبوهم وعلموهم ومروهم بالمعروف وانهوهم عن المنكر ولا تدعوهم هملا فتأكلهم النار يوم القيامة. قال بعضهم: حق على المسلم أن يعلم أهله ما فرض الله عليهم وما نهاهم عنه. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، ونعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشى ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع. اللهم أعز الإسلام والمسلمين
وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واحمي حوزة الدين وانصر عبادك الموحدين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.